ما بين الوجهات المفضلة في تراموي عند كازاوا هما القيصريات، تلقى فيهم كل ما بغيتي واللي ما شريت تنزه. اليوم تبين لينا واش انت كازاوي، غادي نطرحوا عليهم واحد الحجايه باش نعرفوا وحده فيهم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة لاباس الله. عليك؟ ça va الحمد لله. الحمد لله، بارك الله فيك. بخير الحمد لله. لاباس الحمد لله. حاجتك وما جيتك على قيصرية مشهورة في كازا، كتبدا بالشين، كلشي فيها وبفضل التراموي سهل الوصول ليها. شين. كتبدا بحرف الشين. شطيبه. جواب صحيح، تبارك الله عليك. ما عرفتش فين كاينه بالضبط. والقيصريات اللي كاينين اللي كيدوز عليهم هما هادو الاكثرية اللي كاينين هنا في درب عمر. درب عمر ما كيبداش بالشين. ما كتبداش بالشين فعلا، الشين مع قيصرية ذو حرف الشين. واحد القيصريه مشهورة. قيصرية شطيبة. متاكد؟ متأكد متأكد. والجواب صحيح. هذا هو الجديد. المرة الجاية ان شاء الله كتمشي ليها ديما؟ bien sûr قريبه ليا. وشنو كتشري منها؟ اي حاجة موجودة، راه بحال شطيبه، بحال درب سلطان، بحال كلشي فيها. بان ليا ما كتمشيش القيصريات بزاف. والمراة هي اللي كتكلف دابا. شتي كون كانت معاك مرتك كون ربحتي. ايوا هي ربحوها هي في موضعها. تستاهل كل خير. كتمشي ديما في التراموي؟ انا عندي طوموبيل غير مرة مرة كتعطيها congé باش تركبي في التراموي. شتي تتعطيها التقاعد. صافي. نتمناو يزيد تراموي والبوس ويسهل عليكم التنقل ويوصلكم باش تقضيو اغراضكم، وحنا نتلاقاو الحلقة الجاية مع سؤال جديد.